تخيل معايا كتخرج اليوم في القنيطره وكتشم ريحه الشجر والورد، وبالليل ريحه الياسمين، يا سلام، الهواء نقي، وفين ما مشيتي الدنيا خضراء والماء حاضر. تخيل معايا رمضان والصهد، الجرادي في العشية عامرة، شي كيلعب وشي كيقرا وشي جالس مع راسو كيرتاح. وإلا مشيتي للمهديه عالم اخر، صوت المواج والرمال الذهبية، وهنا وسع ليه النظر مع راسك. بساطة ولكن فيها حياة. هادشي راه ماشي من الخيال، هادشي راه كان في الثمانينات والتسعينات. واليوم الى رجعنا لنفس البلايص، للاسف الصورة ولات وحده اخرى، الريحة تبدلات والخضوره مشات، والبلايص اللي كانت كتنفس ولات اليوم كتخنق. ولكن فين مشى هادشي؟ علاش اليوم القنيطريين ما بقاش عاجبهم الحال؟ واش ما باغيينش التغيير ولا حيت المدينة تبدلات بزاف؟ كيفاش مدينة كانت كلها حياة ولات حدائق ديال الاسمنت؟ انا رشيد بكار، انتظرونا قريبا في بودكاست ذاكره مدينة، حدائق الاسمنت بالقنيطره.